السلام عليكم عاوتاني، انا معكم هنا باش نشرح لكم كيفاش تخدموا câblé تيسموه كابلي سعودي. المهم كتجمعوا ثلاثة د الخيوط بحال هكا على حساب شحال بغيتي في الكابلي. الا كان طويل تخلي الخيط كبير. المهم كدير عقده باش نسهل عليكم بلا ما تفيكسي لا برا لا والو. كدير لهم واحد العقدة. المهم هاد الجوج هادو كتشد هاد الجوج بحال هكا، الجوج كتخلي واحد بوحدو، هذا دابا غيتلواو عليه. المهم كتبقى تدور هذا بحال هكا، الاخرين كيدورو. يعني وريتو لكم بجوج اللوان حيت بجوج اللوان كيجي زوين. هذا كيديروه في مثلا في شي زواقه ديال الكمبيوتر، كيعمروا به دوك الخاويات، ولا كيديروا به الزواق ديال التعصاب مزيان. المهم كتبقاو غاديين معاه شوية بشوية بحال. المهم كدور الاخر هاد الجوج هادو كتشدوهم بحال هكا صافي. هذا كدورو بحال هكا، كدورو بحال هكا، والاخرين كيدورو عليه صافي. كيولي عندك واحد الكابلي زوين دير به الزواقات ودير به اللي بغيتي. كتبقى غادي معاه بحال هكا، باش ما كيكبر كيولي يجيك صعيب شوية باش تدورو. شتو كيفاش جا واحد الاخت لحت واحد الجلابه ما عرفاتش كيفاش تخدمات. دابا بالنسبة لهاد القضية ديال التعصاب، القضية ديال التعصاب كاينه في اكادير بزاف، هما اللي كيديروا هادشي، هاد الموديلات ديال التعصاب. هما راه مزيان تعلموا لهاد التويشيات هادو، مزيان تخدموا لراسكم، مثلا تخدموا الجلابه وتخدموها لراسكم عادي، ديروا فيها اللي بغيتو، تبداو تزوقوها. المهم انا شرحت لكم دابا كيفاش كيتخدم دابا هاد الكابلي، المهم فهمتو مزيان. صافي ملي كتكمل كتجي هنايا كتفيكسيه بالبرا ولا شي حاجة. بحال واحد الاخت لاحت واحد الجلابه ما عرفتش كيفاش تخدمت. دابا ديك الجلابه كي مثلا هذيك الجلابه هي نص الطوق، كيخدموها بحال هكا، كيصيبوا بحال هاد الكابلي هذا وكيبداو يحطوه في نص الطوق بحال هكا، كيبقاو غاديين معاه غاديين معاه غاديين معاه حتى كيدوروه، كيكون داكشي مطراسي كيدورو. المهم كيجيو كيحط هنا عقيقة، هنا عقيقة، وهنا عقيقة، كتجي في نص الطوق واعرة زوينة. وكاينه واحد اخر كيديروا ليه بحال هكا، كيديروا ليه مثلا بحال هكا، كيجي هنا عاوتاني كيديروا ليه بحال هكا، كيجيو عاوتاني هنا كيديروا ليه بحال هكا. المهم كيكون داكشي كيدارو فيه الزواقات واعرين، كيبقى غادي بحال هكا نازل، زواقه هنا زواقه هنا زواقه هنا، كيتعمر بالعقيق، كيبقى غادي بحال هكا بحال الزيكزاك. دور هادي عاوتاني هنايا بحال هكا، كتمشي كتعمر، كدير هنا عقيقة هنا عقيقة هنا عقيقة، كيجي واعر. عاوتاني كيجيو بديك الخاويات ديال الزواق ديال ال quatre fils، كتكون واحد الخاويه كيحطوا فيها هاد الكابلي هذا، كيحطوا مثلا كيمشيو مع الزواق، اما دايرة اما. المهم هاد الكابلي هذا راه خدام مزيان وينفعكم مزيان. المهم تهلاو في راسكم، نتمنى يكون هاد الدرس استفدتوا منه. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة في اليوتيوب، راه كاين الجديد ديما الجديد.